Bonjour à tous, merci de me rejoindre dans cette nouvelle vidéo. مرحبا بكم في الدرس الجديد ديالنا ديال اليوم مع طه. اذا مرحبا بالناس الجداد اللي انضموا للقناه، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو باكبر قدر ممكن باش تعمل فائده. اذا شو ولا عجبك لا فيديو دير لايك. اذا قبل ما نبدا الدرس ديالي الجديد، اذا ضروري واحد التمرين اللي غنشوفكم واش ضبطتوا فيه الدرس الاول والدرس الثاني. الدرس الاول اللي تعرفنا فيه على لي زالفابي او الابجديه الفرنسيه، والدرس الثاني اللي تعرفنا فيه كيفاش نقراو لي سيلابل. اذا بقاو معايا نشوفوا التمرين. اذا نتوما هاد التمرين غير نكتب الكلمه نتوما قراوها وانا قراوها معايا باش تشوف راسك واش قادر تهجى انطلاقا من الدرس الاول والدرس الثاني. وكنذكر راهم في علبه الوصف. اذا نقرا الكلمه الاولى با بابا. لاحظتوا بي افيك او بي افيك ا بابا. نشوفوا ندوزو الكلمه الثانيه علي نينا مينا جمال كريم ملكة مينا ferme la porte. دلال ناج دونك عاود ليكزارسيس بوحدك وشوف راسك واش غتمكن من القراءة مزيان. اذا هنا غيبان لك واش انت استطعتي باش تقرا هاد الكلمات او الجمل. اذا اللي هو ما ضبطش الدرس يعاود يمشي يشوف لا فيديو يشعر ديال الدرس الاول والدرس الثاني. لا فيديو راني وضع لكم الرابط في علبة الوصف ديال الدرس الاول والدرس الثاني. اذا الدرس ديالنا ديال اليوم هما شكون هما الحروف الصوتيه الاضافيه. اذا كاينين حروف صوتيه اضافيه هم اللي غنتعرفوا عليهم. غنقسموا هذا الدرس لجوج. كاين لي زاكسون هما اللي غنشوفوهم في هذه الحصه اللي هما النبرات، وكاين مصوتات اخرى يعني حروف صوتيه اضافيه اخرى اللي هما لي جروب فوكاليك. ما تنساش تحضر معاك المذكره الخاصه بك باش تستعن بها. شنو هما لي زاكسون او النبرات؟ هما سو سون دي سين كي بلاسي سور لي فوايل. هما واحد لي زاكسون، واحد الحركات اللي كنوضعوها فوق لي فوايل اللي هي ا و او و اي و او و يو. ايغريك ما كنوضعوش عليها، داكوغ. وهما كينقسموا لثلاثه. غنتعرفوا على وحده بوحده، نبره بنبره. خاصنا فقط نركزوا. اذا اول النبره كاينه لاكسون ايغو. هاد لاكسون ايغو هي النبره الحاده بما يعرف بالنبره الحاده، والزمن ديالها شويه طويل، والرمز ديالها كيكون داك الحركه داك لو سين فيغ الغوش، يعني غادي لليسار، مائل لليسار. والمده ديالها قصيره جدا وكنوجدوها فقط على او. علاش سميناها نبره حاده؟ بحيث هنا لاكسون في النبره ديالو مونت يعني كيطلع. دونك هاد لاكسون ايغو كنلقاوها فقط على او، ما يمكنش نلقاوها على شي حاجه اخرى. شنو هي الطريقه ديال النطق ديالها ملي كتوضع على او؟ يعني كترجع كتنطقها اي. هاد اي كتكون فيرمي، لابوش ديالك كتنطق اي وهو مسدود، يعني ما كتحلوش، كيبقى شويه يعني غادي للاغلاق. فيرمي اي هي مغلوقه وما كنفتحوش الفم ديالنا كاع، ما كنفتحوش لابوش ديالنا. اذا نطقوها معايا اي. شنو هي الاستعمالات ديالها؟ هاد اي افيك لاكسون ايغو كتكون في اخر الكلمه، في اخر الكلمه اللي هي يعني في لافان ديال لو مو، بحال باغ اكزومبل شونتي، فيريتي،
جورني، ولكن جورني كاين عندها قاعده اخرى غنطرق عليها من بعد. اذا اول حاجه هي كتكون في اخر الكلمه. شونتي، فيريتي، ايكوتي، دانسي، لانسي، مونجي. دونك هنا كتكون في الاخر، كتكون هي دائما دوفون ان او ميي. هادي هاد لاكسون هادي الا كانت لو مو سو تيرمين باغ ان او ميي، ومني كنقولو او ميي يعني ما كنطقوش، ما كيتسنطقش. ميي ما كيتسنطقش. باغ اكزومبل بحالاش غتقولوا فحال بوبي. دونك كاينه في الاخر او، ولكن دوفون او اكسون كاين او. دونك ضروري كنديرو اكسون ايغو. دونك باغ اكزومبل جورني، دونك او اكسون دوفون او. دونك ملي كتكون عندنا دوفون او على فان دان مو، في النهايه ديال الكلمه، دونك هنا كنديرو او اكسون، او اكسون ايغو. فوقاش عاوتاني كنستعملوها؟ كنستعملوها à l'intérieur du mot ou à la fin de la syllabe. ملي كيكون عندنا داخل واحد الكلمه اللي كيكون فيها في الاخر ديالها سيلاب، واحد السيلاب. باغ اكزومبل ملي كنقولوا ميناج، ميناج، دونك بروميير سيلاب مي، دوزيام سيلاب نا، تروازيام سيلاب ج. دونك هنا مي هو راه الا فان ديال السيلاب، في نهاية كيكون في داخل الكلمة، ولكن في نهاية واحد السيلاب. ميناج. دونك هنا كنديرو اكسون ايغو. دونك ماتنون غنتقلو لاكسون غراف. لاكسون غراف شنو هي هاد لاكسون غراف؟ لاكسون غراف هي اللي كنسميوها حنايا بالنبره، يعني كيما قلت لك كتسمى النبره الرخيمه، النبره رخيمه. وهي هذيك الحركه كتكون مائله لليمين. ومني كنكونوا كنطقوا هذيك لومو اللي كيكون فيها لاكسون غراف كنطولوها، كتطول في القراءه ديالها. هذه ملي كتكون فوق او. باغ اكزومبل ملي كنقولوا مير، بير، بريير. دونك هنا كنفتحوا الفم ديالنا، يعني لابوش خصو يكون اوفيرت، اوفيرت. لابوش ديالك خصو يتفتح ملي كنكونوا كنطقوا اي. الفرق بينها وبين لاكسون ايغو، ايغو لا بوش فيرمي، و او اكسون غراف لا بوش اوفيرت. اي مير، بير، بريير. وكيف ما كتلاحظوا المده ديالها، يعني المده ديال النطق ديالها ملحوظه، ملحوظه شيئا ما، يعني كنلاحظوها. اذا فين كنشوفوا هاد الاكسون غراف؟ لاكسون غراف كنشوفوها فوق او، فوق او، بحال كيما قلنا مير، بير، بريير. وقلنا كنفتحوا لابوش، يعني كنلقاوها دوفون لا سيلاب كونتونون ان او ميي على فان. كتكون امام واحد السيلاب اللي عنده او ميي على فان ديالو. باغ اكزومبل ملي كنقولوا بير، راه من غ في لا فان دلو مو كاين او ميي ما كتنطقش، هذيك او اللي ما كتنطقش. دونك كنديرو دونك دوفون لا سيلاب كونتونون ان او ميي، دونك كنديرو لاكسون غراف. فوقاش عاوتاني كتكون دوفون ان اس فينال نون برونونسي، ماشي تكون اس بلوريال، راه اس ديال لومو يعني ماشي بلوريال. هذيك اس الا كانت عندنا في الاخر ديال لومو وما كتنطقش، دونك هنا كنستعملو اكسون غراف كوم دي، بروسي. دونك اوسي اون تروف سور باغ اكزومبل كنلقاوها فوق ا، يعني هاد لاكسون غراف كيمكن نستعملوها فوق ا، ولكن هنا ولا فوق او، او دوسو دو او. ولكن هي اللي خصنا نعرفو على انها ملي كنديروها فوق ا ولا فوق او، راه هنا هي بوغ ديستانغي لي مو اومونيم، هي باش نتعرفوا على الكلمات لي اومونيم. الاومونيم مازال غندير واحد الدرس خاص به، هما الكلمات اللي كتكون متشابهه في النطق ديالها، نفس النطق ولكن الكتابه مختلفه. باغ اكزومبل غنشرح نفصل. باغ اكزومبل ملي كنهضروا كنقولوا ا، راه هنا ا هو لو فيرب افوار، الى.
ولكن avec accent هي préposition إلى حيث. دونك باش كنفرقوا ما بين و كنديروا هذيك لاكسون ديال على البريبوزيسيون. باغ اكزومبل ملي كنقولوا او كاينه او اللي سون اكسون ما عندهاش لاكسون هي كتعني او. باغ اكزومبل كنقول جيم لو شوكولا او لا غلاس، كنبغي الشكلاط او لا غلاس. ولا باغ اكزومبل ملي كنقولوا او افيك او كتكون اكسون غاف، هنا كندلو على المكان، يعني او اين بمعنى اين. باغ اكزومبل او فا بابا، اين ذهب ابي. دونك اين هنا المعنى. دونك هنا كنستعملوا هاد لاكسون غاف هي بور ديستانغي، يعني كيفاش المعنى، شنو اللي غنديروا، واش اين ولا او. وكخلاصه بان لاكسون غاف كدار فوق او، ولكن كنفتحوا لابوش ديالنا في النطق كنقولوا اي. ولكن ملي كنديروها فوق او ولا فوق او هنا فقط من اجل هدف صوتي، هي باش نفرقوا بين الكلمات المتشابهه. غنتقلوا دابا الان لاكسون سيركونفلكس. هاد لاكسون سيركونفلكس هي كاين اللي كيسميها شابو، قبعه كتكون فوق او، وكنلقاوها فوق لي فوايل. يمكن نلقاوها فوق او دوسي دو او اي او يو او كتوجد على لي فوايل او الحروف الصوتيه، يعني كيمكننا نلقاوها في الحروف الصوتيه. لي فوايل كنلقاوها فوق منهم، فقط إيكغيك هي اللي ما كتحملش هذيك الحركه. اذا هاد لاكسون سيركونفلكس هي النبره الممدوده او المشبعه، كتسمى النبره الممدوده او المشبعه، وكتكتب على كل الحروف ما عدا إيكغيك. ملي كنستعملوها فوق او يعني كنديروا لها هنا شابو، او كنستعملوها فوق اي ولا او ولا او ولا ولكن هي كاين اللي الفرنسيين كيسميوها لاكسون دو سوفونير، يعني حركه الذكرى. علاش سموها حركه الذكرى؟ بحيث ان هذيك الكلمات اللي كتوضع فوق منا لاكسون سيركونفلكس او شابو هي كلمات كانت في الاصل كتكتب باس، يعني احيدوا هذيك اس في الكتابه، تحيدات وتعوضات بشابو. غنقول لكم باغ اكزومبل بحالاش، باغ اكزومبل بحال اوبيتال، راه في الاصل ديالها اوسبيتال، تحذفت هذيك اس في اللغه الفرنسيه وتعوضات باكسون سيركونفلكس او درنا شابو فوق او. دونك هنا اوسبيتال راه حتى في الانجليزيه كيقولوا اوسبيتال، باقا هذيك لومو الاصليه ديال لوبيتال باقا عندهم هما باس، ولكن الفرنسيين حيدوها وداروا وعطاها شابو. هي دونك هي كتذكرهم باس. دونك هما هي مع الاستعمال ومع القراءة ومع الكتابة والتدريب غتعودوا عليها وغتعرفوا فوقاش كدار. باغ اكزومبل غنعطيكم نموذج اخر كوم لو فيرب باتير، راه في الاصل ديالها كان باستير، ولكن تحيدت هذيك اس ودارت في بلاصتها اكسون سيركونفلكس او دوسي دو فوق باغ اكزومبل كاين لو مو شين. شين هي الشجره د البلوط، في الاصل راها هي شاسن، ولكن تحذفت هذيك لا لتر اس، وبحيث حذفنا اس كدار فوق او اكسون سيركونفلكس او شابو. اذا هادو مع المدعات كيتضبطوا، وباقيين غير نجيو نفصلوا في الدروس المقبله ان شاء الله. دونك هذيك لاكسون سيركونفلكس او شابو الى نديك لا مارك دو اس ديسبارو كتذكرنا بهذيك اس اللي ما بقاتش. دونك هنا كينتهي الدرس ديالنا. ما تنساوش تعاودوا لا فيديو مره جوج ثلاثه، وكدير المعلومات ديالك كتسجلها في المذكره الخاصه بك حتى تضبط الدرس مزيان. راه مهم جدا، كيساعدك في القراءه. اذا هذه
اللي عجبو لا فيديو ما ينساش يدير لي لايك، واللي اول مره كيشوف القناه ديالي ما ينساش يشارك ويفعل الجرس باش يوصلوا مني كل جديد. اذا وفي الى درس مقبل ان شاء الله. كما وعدتكم في الدرس الجاي ان شاء الله غنكملوا الطريقه ديال